حرمت احبك احبك ما تحبنيش ولا تشغلني. هذه فيها اللحن ما نقدرش نغنيها. Oui la famille، ça va؟ لاباس؟ راكم ملاح؟ Bien، على بالي بلاكم ملاح. L'essentiel معكم محمد طانس. اليوم جينا ل jeu please، نلعبو كلمة في اغنية. شوف واش عندو résultat. انا على بالي بلي ما يقدروناش. هيا peace. يا غرام القتيل وين الضحية، خرجتي براءة في كل قضية. نايح بسير الشاني، آي لي هوا شداني. يا انا في الغبينة ما حسيتيش بيا، انا مرارة الدنيا وزدتي انتيا. نقول يا متالي يا محيتك من ما ترى ترى زهري وين وانا وين طاح لي في الخداعين. ماشي اول اغنية، عندي بزاف les tendances، mais هذه هي اللي زعما راحت المونديال، يعني الناس سموها بزاف واجناس بزاف سموها. Ça fait plaisir. اصلا نخدم الغنى نقي، يعني انا ليبيا الغنى نقي. لو كان ما نخدمش حاجة نقية ما نحطهاش وما نبوبليهاش وما نبارطاجيهاش مع العباد. هذه اغنية واو. نبكي نبكي ونوح حتى نموت باش نريح، كنت معكم غير البارح واليوم سكنتو القبور. نهاركم بالهبات سني نبكي والفهم يحذرني، البارح كنتو جيراني محوطين بيا عاملين صورة. انت العالم يا مولايا وانت الداري بزقايا، عندي لك نشكي بالشكاية، قلبي عندك وانا مسرور. يلي سكنتو تحت التراب العقل راه معاكم غاب، بكيتو الاهل والاحباب اخوكم مسكين بقى مغروب. الله يرحم جميع من واحد مات. اول اغنية شعبي حفظتها وانا كنت صغير تاع سيدي علي اللقام، يعني vrai. هذه اغنية تحكي على انسان هكذا عزيز عليك راح. و la distance souffrance يا البعد اللي شاني، ما بيش الغربة انا هنايا شمعان. اي بيا انتيا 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 غزالي يا غزالي. هذه الأغنية ماشي مليح واحد يسمعها بعيد على حبيبه. عالم الفن بديتو، يعني ما كنتش زعما نعرف نغني، mais نشكر الوالدة زعما هي اللي ديكوفراتني والحمد لله يا ربي. شغلت هي عاونتني في début وانا حمرت لها وجهها بركة وحمرت وجه المتابعين. الهند القديم ولا فلاش. خطيني ونعيش وحداني سوف اجر بريت وجماني، انتيا غواك الفاني وانا الليل الليل الداني. وعلاش يا سيدي الجوج زوالي ما رحمتوش، قضية فيها اللوش توما ما تتعشروش. خطيني ونعيش وحداني. خطيني يعني départ تاع فنان حبوه الناس وبيها شاع ودوكا راكي تعرفي وراه ديدين. بدايتي كانت كما اي بداية يبدا واحد عنده بيت في راسه، يعني صعيبة بزاف وتلقى بزاف عباد يوقفوا لك فيها، mais الحمد لله لقينا رجال اللي وقفوا معنا ولقينا public واللي هو تاع التيك توك والانستغرام. ويا البحري الله يهديك خارجني عليك ملومه، في السريح نخرج من l'Afrique روما ولا انتوما. احسن اغنية غناها سولكينغ. انا نتمنى زعما ندير كيما دار سولكينغ واي واحد يتمنى واش دار سولكينغ، بصح انايا راني حاب نبقى زعما في البلاد ونبارطاجي في البلاد، بصح le monde entier تسمى كاع يسمعوني منين؟ من الجزائر من بلادي. حرمت احبك احبك ما تحبنيش ولا تشغلني. هذه فيها اللحن ما نقدرش نغنيها. Capable باش نعطي صوره مليحة للمستمع، يعني يسمعني الاندلسي، يسمعني الراي، يسمعني الزنقاوي، يسمعني الراب، يسمعني البوب، الجاز. ان شاء الله يا ربي نقدر نأدي. هذه هي l'essentiel. رانا لعبنا وما قدروناش، وحنا ما يقدروناش، ما نميلو ما نطيحو، حنا نبقاو ديما واقفين. L'essentiel اني ديت 6 على 6، ونتحدى اي فنان يجي من مورايا في كلمة على غنية يدي score تاعي.